ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي يكون طويل بزاف سو لهذا ما بغيتش نطول عليكم اكثر. يكون فيديو اول ولكن الواعره انهم مشتريات في البلاك فرايداي، يعني كانوا دي سولد ما كيطيحوش على البال ابدا. لهذا خليكم معايا، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه ديالي باش تنضموا للشاي فاميلي، وكذلك تفعلوا الجرس. اي سورتو بما اننا غادي نهضروا على الاول، ما تنساوش انكم تابعوني على الانستغرام ملي كيكون شي سولد كنشاركو معكم نتوما الاولين. لهذا جو هيد كتجريو وتابعوني على الانستغرام ديالي. اوكي اول صندوق كبير كبير بزاف من بيوتي باي. ماشي هذا هو الصندوق، انا بديت لكم بالكبير بعد ديك الساعات نشوفوا صغير لان كاين دابا حاليا بيوتي باي ولات دايره في الليفريزون $50، يعني 500 درهم، غاليه بزاف. الا فكرتوا في العقل شي شويه غتلقاو انكم موفرين بزاف، اي سورتو في بلاك فرايداي كتلقاو راسكم انكم موفرين كثر، يعني كترجعوا ديك 500 درهم وكثر. فكيبقى الاختيار راجع لكم، واش بغيتو تخلصوا ديك 500 درهم ولا لا. غادي نمشي لكم داكشي بتسلسلي بحال اللي عندي هنايا باش ما نفلت حتى شي حاجه، حيت ديك المره في الاول اللي كنت درت لكم اول الا ما كنتوش تفرجتوا فيه غادي نخليه لكم هنا في هذا الاي، سيروا تفرجوا فيه. كنت فريمون نسيت بزاف الحوايج ما وريتهمش لكم. اول حاجه خديتها وهما لي ايلاينر كيك، بالحق هاد المره ديال جليستن كوزميتكس. خديت 5. هذا هو اول لون، ثاني، ثالث هو اللي درت اليوم، رابع، وهذا الخامس. بالنسبه لهذا اللوك الا بغيتوه غادي نخليه لكم في هذا الاي، هذا درناه في تشيتشات فيديو. ابري خديت جوج ديال بلاشرز كريم من لا مارك ميد باي ميتشل اللي هما هادو سميتهم بلارش. عاد تشوفوا لي كولور غتقول لي وات ار يو سيريوس، لايك يس اي ام سيريوس. هادو هما لي كولور، واحد جاي اورانج وواحد جاي بيش ولكن غادي اورانج اكثر. هذه سورتو البيست سيلر وهذه ديما كتكون اوت اوف ستوك. حمساتني وشفت بزاف الناس كيخدموا بها، قلت غادي ناخذ هاد لي دو طونط ونجربهم في دقه واحده. فوالا قاونيت في ميد باي ميتشل. خديت هذا البانسو هذا اللي سميتو ام اف 4 بوغ الكونتورينغ اولا الكريم ايتو. صراحه ندمت بزاف اللي ما خديتش داك الكيت كامل، لان فريمون كاليتي باينه زوينه. انا مازال ما خدمتش به لكن باينه فريمون لا كاليتي واعره بزاف. ام قاونيت في لا مارك ميد باي ميتشل. خديت جوج ديال لي باليت. وي هاد جوج هادو كيجيو تروس بحال هكا، ولكن الوسط لا باليت بحال هكا في كارطونه ديالها. شوفوا لي شحال لي فاغ كبارين بزاف، جون شوفوا فريمون كبارين بزاف. شتي انا سورمون لو كنت شفتها عند شي حد اخر وما كنتش خديتها كنت اكيد غادي نحس بالندم. وباش زوينين انهم كيكونوا في هاد لاطروس بحال هكا، يعني الا كنتو بغيتو تسافروا ما تخافوش انهم يتهرسوا لكم ولا شي حاجه، لان هاد لاطروس فريمون كتغاردي على لا باليت باش ما تهرس ما يوقع لها حتى شي حاجه. دابا ندوزو للباليت الثانيه اللي كتجي بحال هكا، وهذه هي لا باليت. شوفوا لي هاد لا باليت شحال واعره، او لا لا. دابا سالينا من ميد باي ميتشل. غادي ندوزو للبرونزرز. اول برونزر خديت هو هذا ديال ميلاني. سمعت عليه بزاف الميريكانيات كيهضروا عليه وكيقول لك هذا احسن برونزر ديال دراغ ستور ميك اب، وقال لك انه كيتبلاندا وفيه واحد لا كولور فينيسيون زوينه ديال لا كولور ايتو. حاولت انني ناخذو نجربو. ديال ميلاني كيجي بحال هكا، ولكن ما تخافوش لي باكاجين كيجيو بيان اونبالي. ملي غنسالي من هذا الاول غنوريكم كيفاش كيجي بيان اونبالي. داكوغ. ابري عندي هذا البرونزر هذا ديال دول بيوتي. هاد دول بيوتي هما اللي دايره الرموش ديالهم. شوفوا البرونزر شحال كبير بزاف، فيه 16 غرام. شوفوا لي من الداخل شحال زويون. فريمون باكاجينغ واعر، واخا كبير مي فريمون باكاجينغ زوين بزاف. انا خديت في الميديوم. الهايلايتر ديال بي بيرفكت جيت ويت، هذا مع الكولابوراسيون ديال ستيسي ماري. هذا فلوف تاهيتي كوليكشن، كيجي من الداخل بحال هكا، وهذا هو وهذا هو الهايلايتر. ابري خديت هاد الروج ا ليفر ديال ان واي اكس. نورمالمون كنت باغا ناخذ 3 تانت، الوغ ملي جيت ندير كونفيرمي لا كوموند ديالي باش ندوز نخلصها حيدوا لي جوج، لان دوك لي تانت كانوا اوت اوف ستوك، جاني غير واحد، ولكن ما تقطعوش ليا فلوسهم. ابري من نيكس نيت خديت هاد سويت شيكس كيجي بلاش كريم. تقول لي ما كاين شي مع البلاش كريم. يس ملي جربت ديال فانتي بيوتي وابري ما كعجبوني قلت I'm gonna try all blush creams. هذا لا كولور ديالو فريمون فونسي ولكن
كيعجبوني انا بحال هاد لي كولور لان كيبرزوا وكنعرف نتعامل معاهم وكيعجبوني. ابخي من بينك هاني خديت هاد وندر ويب بانسل، هو كريون بور لي سورسيل، كيجي بحال هكايا سينامون بان. هذه هي لا ريفيرونس اللي خديت. فيه جهه فيها البروش وجهه فيها البنسل عادي. انا هنا دابا فواحد المهمه ديال كنقلب على احسن كريون بوغ لي سورسيل باش ما نبقاش نجلس نبقى نشري فريمون. ابخي خديت من واحد لا مارك اللي فريمون غاليه بزاف واحد البروش، وقلت نجرب غير وحده لان ما عرفتش واش هاد الغلا هذا يستاهل ولا لا. ولا مارك سميتها مايكيتكو هي هادي، وغير حيت كان في الصولد عليها خديت وزعمت. الا بغيتو بحالو راه لا ريفيرونس اللي عندي هي 1.13. هذا جو بونس غادي نعاود نشري منه شي 3 وحدين اخرين لان بحال الديتيلز براشز مهمين بزاف في لوك اي سورتو الناس اللي عندهم عينهم بطنين. ندوزو لواحد جوج ديال الباليطات اللي كنت كنقول خاصني ضروري. اول وحده هي هذه ديال بيوتي باي برايت مات، ومن الداخل دايره بحال هكا. الوغ هي كلها مات فيها لي كولور كاملين باش زوينه من الفونسي وانت غادي كتفتح. لهذا قلت باش الا كانت ناقصني شي كولور نسد عينيا ونجبد هاد الباليط هذه لان تكون مساعده بزاف. واخر باليط في هاد لا كوموند وهي نورمالمون خاصكم تعرفوني انني غادي نشري هاد الباليط لو كنتو كتعرفوني ديال بصح. هاد الباليط ديال بي بيرفكت كارنفال دي انتيدوت. الباليط كتجي دايره بحال هكا. هاد الباليط هذه مشيت يلاه خرجت قلت ملي بديت كنشوف لي لوك اللي كانت كتخدم بهم قلت لها او ويت غادي ناخذها. شي دغيا كنت انفلونسا ياك عارفه بلا ما تقول لي عارفه. نوريكم كيفاش كيجي لو بوكس كيجي عامر بالتخربيق، محطوط لي برودوي ومن فوق منه عاوتاني هاد التخربيق. يعني فريمون ما تخافوش لي برودوي ما تجي حتى شي حاجه مهرسه. وعاد اون بليس دو سا الا جات شي حاجه مهرسه عليكم انكم ديكلاريو ويرجعوا لكم فلوسكم لا يعاودوا يصيفطوا لكم لو برودوي. اوكي دابا غادي ندوزو للبوكس الثاني ديال بيوتي باي. خديت هادو ديال جليستين كوزميتيكس، خديت 3. هذه راه هي اول كوموند داكور. هذه ما كانش فيها دي بروموسيون بزاف بحال هاد لا كوموند هذه اللي وريتكم قبل، حيت نورمالمون هاد البوكس الصغير هي لا كوموند ديالي الاولى والبوكس الكبير هي لا كوموند ديالي الثانيه. لا كوموند الثانيه كانوا فريمون دي سولدو. ابخي خديت واحد لي نوفوتي ديال بي بيرفكت. خرجوا الهايلايتر والبلاشز. شوفوا لي لي باكاجينغ، شوفوا فريمون غلادين وكاليتاتيف فنين. هذا الهايلايتر، هذا البلاش كيجي داير بحال هكا. هذا البينك هذا كيفكرني بواحد الريفيرونس ديال ديور ولكن ديور مات. هذا نو هذا فيه الماء. وهذا هو الهايلايتر. ابخي خديت هاد لاباز هادي ديال بير وذ مي من نيكس، يجي من الداخل داير بحال هكا في هاد البو هكايا وكيجي داير بحال هكا من الداخل. بلاشز غادي تشوفوا بزاف ديال البلاشز في هذا الفيديو هذا. اول واحد هو هذا ديال ميلاني. يمكنش شحال ديال الضجه على هذا البلاش هذا، على هذا الريفيرونس. واحد الريفيرونس وحده اخرى كانت اوت اوف ستوك مالوغوزمون، ولكن بعدا خديت وحده اللي هي 05 لومينوسو. ما حدنا كنهضروا على لي بلاش نيت، خديت جوج ديال لي ريفيرونس ديال بيوتي باي لان فريمون اللي شاهد الفيديو ديال بيوتي باي غادي نخليه لكم في هاد الهنايا غادي يعرفوا باللي حمقوني بزاف البلاشرز ديالهم. خديت جوج وحدين اخرين باش تعرفوا راه كاينين لي مات اللي بحال هكا وكاينين لي زيريزي. بغيت ناخذ لي مات مي كانوا اوت اوف ستوك، بقاو غير هاد الجوج. سي بور سا خديتي هاد الجوج وما خديتش كاع لي مات ديالهم. ندوزو للبرونزر ديال نيكس مات برونزر. حتى هذا بغيت الصراحه نجربو. الوغ داير بحال هكا. عندي لا ريفيرونس ميديوم كيجي من الداخل داير بحال هكا. اللي مفرجين ليا في لا فيديو ديال بيوتي باي يكونوا عارفيني، قلت لهم بلي راه غادي ناخذ واحد لا باز ريفيرونس 1 وهي لا باز ديال بيوتي باي. ريفيرونس اللي خديت 1 كتجي بيضاء لان فريمون عجبتني لا باز ديال بيوتي باي بزاف. ابخي من بيوتي باي خديت جوج ديال باليت باستيل ويوتيوبيا. هادو واقيلا لو ما كنتش خديتهم كانت توقع فيا شي حاجه. هكا دايره هذه باستيل وهذه يوتيوبيا، ومن الداخل دايرين بحال هكا. هذه هي الباستيل وهذه هي يوتيوبيا. فريمون هادو ماستر. بغيتو تعرفوا علاش تابعوني في لي لايف اللي غادي ندير في لاباج ديالي في فيسبوك. الا ما عرفتونيش علاش كنهضر تشوفوا تشيتشات فيديو في الاخر كاع هضرت لكم على لو لايف.
وغادي نحط لكم لاباج ديالو هنايا، غادي يكون جيف واي ايتو. ما بغيتش نعاود الهضره نيت هنايا حيت بغيت نخلي هذا الفيديو اول. ابخي غادي ندوزو لي بودر. لي بودر خديت جوج. خديت اول وحده ديال نابلا كوسميتكس. هاد نابلا هادي عجبتني بزاف بزاف، وهي اللي دايره نيت البرونزر ديالها. فريمون واعره الماركه هادي. قلت نجرب السيتينغ باودر، كتجي لوز باودر بحال هكا، الواعره هي الباكاجينغ صغيور، ولكن راه فيها 30 غرام ديال لا بودر، واخا الحجم ديالها صغيور. هاد لا ماركات ليندا هيلبرغ كانوا دايرين دي برومو عليها، دوزت هاد لا كوموند جونغ ما قديتش نصبر. خديت هاد لا بودر هادي اللي كانت عيني فيها، هي واحد الحاجه اخرى depuis longtemps. Infinity Filter Loose Setting Powder. خديت انا لا ريفيرونس لايت. هكا كتجي من الداخل بحال هكا، فيها 9 غرام. نيت نبقاو في لا مارك ديال ليندا هيلبرغ. خديت هاد الانفينيتي باور بروز. بوغ مو هذه هي احسن او اذكى فكره القلم ديال الحواجب. كاين فيه الجهه الاولى قلم رقيق اللي كيرسم بحال هكا، والجهه الثانيه عندنا فيها فوتر، يعني ماشي جهه رقيقه جهه غليظه، نو، جهه فوتر وجهه رقيقه. يعني كترسموا بالقلم، والبلاصه الشعيرات اللي بغيتو تزيدوهم كتزيدوهم بالفوتر. دابا غادي ندوزو للبي بيرفكت. يس هاني، بي بيرفكت. خديت هاد البرو بنسل عادي، فيه بلاصه ديال الرقيق وبلاصه الثانيه ديال هادي اللي كنستغناو عليها، يعني ماشي شي فكره واعره. هذا عندي لا ريفيرونس اش براون. بي بيرفكت نيت كاينه هاد الكولابوراسيون هادي ديال شيب شيفتر، كتجي دايره بحال هكا، كيجيو لاصقين ولكن نورمالمون هما راه سيباري. اول وحده ديال الكونتور لينك كتجي دايره بحال هكايا، فيها بلوس دو بودر بالنسبه للوارم وبالنسبه للكول او لا نوترال اندرتون. ولا باليت الثانيه جايه دايره بحال هكا، واحد مات، واحد فيه لي زيريزي مات اغيزي، وواحد الهايلايتر. اخر حاجه في هاد لا كوموند هي هاد اللاشز هادو من كاش بيوتي، بانوا ليا زوينين بيان فورني، زعما دوك اللاشز اللي انا كيعجبوني جريئين، واصلا هادو هما النوع ديال لي تيب اللي كيبينوا لك الميك اب ديالك. دابا غادي ندوزو لواحد لو سيت اللي اول مره غادي نكوموندي منه، وشحال من مره وانا باغا وما كنزعمش، هو اي هيرب. ما عرفتش مالي علاش كنت متردده بزاف ومتخوفه بزاف، ولكن اون فوا شفت كاينين دي مارك وداكشي اللي علاش كنقلب فيه قلت يا ربحه يا ذبحه سدينا. انا راني كنقلب دابا على احسن دراغ ستور باودر، وماشي اي باودر، لوز باودر. سي بور سا تلقاو بزاف ديال لي بودر. اول وحده هي هذه ديال ويت ن وايلد، سميتها فوتو فوكس ترانسلوسنت باودر. هذه عند الامريكانيين ذا بيست. عرفتي شنو هي ذا بيست؟ شوفوا هذه الباكاجينغ ديالها كبير الوغ فيها 20 غرام، وهذه صغيره فيها 30 غرام. فهمت؟ ندوزو البودر الثانيه، وهي هذه ديال فيتمي من ميبلين. خديت لا ريفيرونس 05. هذه نصحتني بها بزاف هند الصبار، غادي نخلي لكم لا فيديو ديالها في صندوق الوصف باش تمشيو لعندها. فريمون اون شين زوينه، فريمون بغينا بحال دوك لا شين بزاف بزاف. يا بغيتكم انكم تدخلوا وتشجعوها، عندها كونتوني زويون. ابخي الاير سبا انا عندي ترانسلوسنت اكسترا كفرج 07041. هاد القضيه دي مهمه بزاف لان راه فيها بزاف ديال لي ريفيرونس. واخا ترانسلوسنت راه فيها كاينه الكفرج اكسترا كفرج، كاينه ترانسلوسنت بوحدها. المهم انا هذه هي اللي عندي، هي اللي قلت لكم. البرايمر ديال او ال اف، حيت هذا قال لك هو اكثر واحد اللي كيشبه ديال تاتشا، قلت ناخذه. المهم ما كيجي بروتيجي حتى شي حاجه، كيجي عام مسدود بحال هكا وسدينه. اخي عندي البرونزر ديال فيزيشن فورمولا. انا هذا ملي جاني بحال شي شويه فاتح، انا ما كنتش عاقله على انه واحد كان عندي. انا هذا كان عندي ديجا وتهرس ليا، طاح وتهرس وبقى غير بحال هكا، مابقاش كيتسد. سي بور صالحته وقلت نشري واحد اخر، ولكن هادشي اللي كنعاود لكم واقيلا هادي دابا شي عامين بحال هكاك. دي جوج ديال لي زونتي سيرن ديال او ال اف. خديت الاولاني والثاني الهيدروان. الا كيبان لكم راه هادو راه نفس الريفيرونس، يعني لايت بيج بجوج بهم، ولكن هذا كيبقى فتح من هذا الهيدروان اغلق من هذا. اخر حاجه في الميك اب في هاد لا كوموند هي هاد سي سي كريم ديال او ال اف، كامو سي سي كريم. انا عندي لايت 240 دبل. دابا غادي ندوزو لواحد الديماكيون اللي كيحمقني بزاف وكان عندي
هذا بو موا ذا بيست وان، احسن ديماكيون. كتجي من الداخل دايره بحال شي زبده كيف ما كتشوفوا باول، وكتاخذوا كديماكيو. نرى فريمون هذا كيديماكي لكم الواتر بروف wherever you want، كيمسح لكم كاع الاغلاط ديالكم. وفي نفس الماركه نيت هي ماشي خديت هاد لي باتش ديال العينين من الداخل حتى هما نفس الحاجه، سباتول كيجيو من الداخل هكايا بينك. خاصكم تكونوا متوقعين اني غادي نشري في لي صولد ديال اناستازيا، ما يمكنش ضروري، ولكن لا كوموند الاولانيه ماشي صولدي، لان نهار اللي فتحت على عيني دزت خديت لا كوموند حيت وصلتني ومشيت نيشان فتحت على عيني. غادي نخليو هاد لا كوموند هي الاخرى، غادي نبدا لكم بلا كوموند ديال لي صولد. للتذكير فقط ان اناستازيا ما خصكمش تفوتوا 1200 درهم على ود دي اش ال، داكوغ. كنتو بغيتو تكومونديو بزاف، لا كوموند الاولى ديروها في سميتكم، لا كوموند الثانيه ديروها في سميت اختكم، لا كوموند الثالثه ديروها في سميت باكم امكم، يعني فرقوا بدلوا حتى لي زيميل. لا كوموند اللي غنوريكم دابا هي الثانيه، هي اللي كانوا فيها لي سولد. اول حاجه خديت منها هو هاد الكريم برونزر. او ماي جاد شحال الباكاجينغ ديالها زويون، كذلك حتى لداخل هنايا نفس تكستور ديال الباكاجينغ ديالها برا. انا خديت في جولدن سان وكتجي دايره بحال هكا، كتجي دايره بحال هكايا. فهاد لا كوموند هادي نيت دوز واحد جوج باليطات اللي كانوا ناقصيني وكانوا بالنسبه ليا ماست هاف باش نزيدهم في الكوليكسيون ديالي، وهي سوفت جلام وجاكي اينا. كتجي دايره بحال هكا، فيها بانسو. لي كولور فريمون ديال هاد السيزون خريفيين شتويين فريمون زوينين. كنت وشوفوا الباكاجين من الداخل شحال زويون. وخلاص سوفت جلام غنيه جدا على التعريف، قلت ضروري ناخذها. حتى هي كيجي فيها بانسو. راكم عارفين هاد الكوليكسيون هذه ديال اناستازيا، هذه بالنسبه ليا ماست هاف. بالنسبه للعشاق ديال النيود ميك اب هذه ماست هاف. انا اللي كيكون الباكاجينغ ديالهم فيلفيت كنخليهم هكايا، اما اللي كيكون الباكاجينغ ديالهم ما يلصق فيهم لا وسخ لا والو كنحيدهم من هاد الباكاجينغ هذا الخارجي. بيان سور في هاد السولد سمحت لي الفرصه انني نشري الماسكارا، لان ديما كنعمر البانيي وكنصدق محيداها لان كنكون وصلت ل 1200 درهم وديباسيتها. الباكاجينغ ديالها زوين، ثقيله فريمون ثقيله، والبوشيت ديالها دايره بحال هكايا. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نهضروا فيه في فيديو على اناستازيا. وبالنسبه لي اهم حاجه هي هاد الديسيزيون اللي خديت انني ناخذ لي ليكويد ليبستيكس ديال اناستازيا. فريمون بغيت نبدل كاع لي روج ليفغ ديالي بهاد الليكويد ديال اناستازيا، وبديت باول وحدين هما هاد الربعه هادو. كانوا عندي شي وحدين ولكن فريمون صافي قدامهم بزاف لحتهم. عندي سافارين ستارفيش ستريبت اند كراش. خلاص هادو زعما راه غنيين على التعريف. الباكاجينغ ديالهم هكا. دي بالنسبه لا كوموند ديال بلاك فرايداي. دابا غادي نرجعوا لا كوموند اللي كومونديت ملي يلاه فتحت على عينيا. اول حاجه كومونديتها وهي هاد الباليت هادي ديال نورفينا فوليوم 5. انا فخوره بنفسي انني خديت هاد الباليت هادي لان عندي كاع لي فوليوم، وهادي جايزيت انني ناخذها. قلت غتكون شي حاجه معاوده لك ولا غيكونوا معاودين، قلت بلا ما نصيد بلا ما ناخذها. ولكن شفت واحد توتوريال ديال واحد البنت كتشكر فيها بزاف وكتقول لهم كتاكد ان لي كولور ما معاودينش. وانا نقول لها دخلت عندها ودرت معاك تاع تقدري تصوريها ليا، هي امريكانيه، عطاتني وقت وصورات ليا ودرت لي دي فيديو وقالت لي انت شوفي الان مع الكات مع هذه الساك. وهي قالت لي واش الا كنتي انت في ميريكان انا راه عندي وحده اخرى زايده لو بغيتي نصيفطها لك. قلت لها نو انا ماشي في ميريكان انا في المغرب مي سي با غراف نقدر نشريها ماشي مشكل. وكتجي من الداخل دايره بحال هكا. هادوما لي كولور ديالها فريمون زوينه. وباش نتميز هاد لا باليت انها فيها دي فار بايدي، فيهم لي بايد بحال هذا فريمون كنت غادي ندم لو ما كنتش خديتها. ديت ابخي البارم لاشز، هادو لاشز ديال التحت ماشي ديال الفوق. ديت لا ريفيرونس كوين. ابخي كان ديك الساعات ملي كومونديت يلاه خرج هاد لونتي سيرم ديال اناستازيا وقلت ما سوقيش غادي ندوزو. نورمالمون انا خصني ناخذ الريفيرونس 6 ولكن ديت 7 لانه باش تمشي ليا مع لا تانت اللي عندي في الفاونديشن. عندي الفاونديشن شويه غالقه ليا شويه ولكن كان خصني ضروري ناخذ شي اونتي سير اللي غيمشي مع ديك الدرجه ديال الفاونديشن. وعطاوني بيان سور واحد الجيفت اللي هو هذا اللوز هايلايتر سنو فليك.
اي بيان سور الباكاجين ديال اناستازيا كيجي بيان امبالي، ما عندكم مناش تخافوا ابدا. دابا غادي ندوزو لواحد لا مارك اللي اول مره غادي ندوز انا اون كوموند عندها، لا مارك ديال هدى بيوتي. الباكاجين كيجي داير بحال هكا مغلف بحال هكايا، وكاع لي برودوي كيجيو امبالين يعني كيجيو داخل باش حتى شي حاجه ما تهرس. اول حاجه خديتها هو الفون دو طون لان بغيت ندير فول ريفيو على هاد لا مارك لانكم طلبتوها مني. ثاني حاجه لونتي سيرن، ما نهضرش لكم على لي ريفيرونس لان غادي تشوفوا فيديو فيه هادشي كامل. عندي البرايمر، وهذا ما يمكنش شحال سمعت عليه، هذا الفيكساتور. كاين عندها الاول كحل وعندها هذا، داك الكحل لقيتو اوت اوف ستوك مي حتى هو كنت غادي ناخذو. ابري عندي لا بودر، هذه لا كوموند الاولى. هاد لا كوموند الاولى عطاوني معاها هاد الساشي هذا ديال ويش فول، شي زيت ما عرف جيت ايفنت ديال روز اويل، زيت الورد جو سي با. انا بعدا هادو ما غاديش نستعملهم. لا كوموند الاولى جا عطاوني واحد والثانيه هادي دي مينياتور تخربيقه بوغ موا. دابا غادي ندوزو لا كوموند الثانيه. لا كوموند الثانيه قلت غنجرب فيها واحد البرودوي اللي جديد في النوفوتي ودايرين ليه موان 30%. بور موا هدى اتدير دي سول جاتني بيزار، شي حاجه في النوفوتي قلت يو نو وات ما كاينش محسن من هاد الفرصه. خديت روز كوارتز باليت، ومن الداخل كتجي دايره بحال هكا. بيان سور حنا في النوفوتي خديت هاد الهايلايتر هذا، انا عندي لا ريفيرونس لايت. خديت هاد لا مارك نيت اللي هي تابعه لهدى بيوتي جلويش. خديت هاد البلاش هذا لا ريفيرونس نيميرو 3. حنا نيت كنهضروا على النوفوتي، خديت هاد القلم الحواجب اللي فيه البنسل نرى فريمون رقيق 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 بزاف بزاف بزاف. هذا ارق واحد عندي في الكوليكسيون ديالي. اخر حاجه هما الليبستيكس ديال براون كوليكشن دي مينياتور، فيهم 4. المهم انا جاني الباكاجينغ ما كيبينش لا كولور مزيان، يعني انا ملي غنجي نختار لا كولور اللي بغيت ندير خاصني نبقى نحل. ما عرفتش واش نتوما اللي عندكم هاد لي روج على واش كتحسوا بنفس الحاجه، جو سي با. مي بون انا اول مره نجرب لا مارك هدى بيوتي يا الا بان لكم واحد الرمش بدا كيطير من هنايا ما ديوش عليه، لان عندي دابا حساسيه لا كولافوسي. سي بور سا غادي تديروا عين ما شافتش ولا قلب وجع. غادي ندوز لواحد لا كوموند ديال واحد لاباج في انستغرام. البنات ايفيتيو لي بارفومري، راه كاين داكشي ايميتاسيون ولكن ايميتي من داكشي الرفع كيجيب لكم الله راه فري، ولكن كتلقاو واحد الحاجه بسيطه اللي نتوما ما تردوش ليها البال، ما كنتوش نتوما ولاد ديك المهنه كيقلدوا لي كود كيقلدوا كلشي. سي بور سا نقول لكم ايفيتيو لي بارفومري وسيروا نيشان لي باج. سي فري هما كيزيدوا في الاثمنه ولكن غادي نقترح عليكم واحد لاباج اللي شريت من فلوسي بليز، شريت من فلوسي صراحه. جات غير باغازار، والله الا جات غير باغازار، طحت فيها. كنت اصلا كنقلب على لي برودوي، راكم عارفين انستغرام كيبقى يطلع لك داكشي اللي كتبغيو. وهاد لاباج سميتها نيويورك بيوتي باي هناء. اصلا الباكاجينغ شحال زوين، بليز شوفوا لي الكولي لداخل شحال زويون، فريمون خادمه عليه من داكشي. والريحه ديال الكولي غزال فيها واحد البارفان غزال. اول حاجه خديت هي جوج ديال البرونزرز، واحد ديال نارس وواحد ديال شارلوت تيلبري. واحد فيهم نتوما اللي طلبتوني نجربو لكم، واحد انا اللي بغيت نجربو. ديال نارس كيجي من داخل داير بحال هكا لا ريفيرونس لاغونا، وديال شارلوت تيلبري كيجي داير بحال هكا. شوفوا فريمون شحال كبير بزاف وانا عندي لا ريفيرونس جوج ميديوم. ابري خديت جوج ديال البرايمرز، واحد نتوما اللي طلبتوه ليا وواحد انا اللي بغيت نجربه. خليكم معايا باش تشوفوا لا فيديو ديال اين واحد طلبته اين واحد بغيت نجرب انايا. واحد ديال بينيفيت واحد ديال تو فيس. ديال تو فيس كيجي من الداخل داير بحال هكا سميتو برايمد اند بورليس. هذا غني على التعريف ديال ذا بروفيشنال من بينيفيت، هذا العادي. ابخي عندي هاد الماسكارا هادي ديال بادغال بانغ ديال بينيفيت، تجي من الداخل دايره بحال هكايا. دابا فريمون غادي نساليو من لي سيت. البلاصه مشيت ليها هي فلورما خديت منه جوج ديال الحوايج، لان فلورما ما كنتقبلش نتقدم من عندهم. علاش؟ لان دوك البنات اللي كيخدموا مشكله كبيره بزاف. وعاد طرا لي واحد الفيلم معاهم. المهم انا جايكم من الطريق. اول حاجه خديت هو هذا الفيكساتور هذا ديال فلورمار. كنت كنقلب على فيكساتور دروغ ستور اللي يكون بشت كونتينيو. ها الفيلم معاياش مع هادي. نورمالمون انا كنت كنقلب على ترانسلوسنت، كنقول ليها بغيت الانفيزيبل، كتقول لي
حنا عمرنا ما كانت عندنا انفيزيبل، حنا لا بودغ اللي بغا انفيزيبل. نو وريتها في السيت ديال برا، قلت له هادي على برا ماشي هنايا في المغرب. في المغرب ما عندناش بودغ انفيزيبل. انا صاحبي بصح مشيت على نيتي، والله حتى مشيت على نيتي، حيت عمرني ما دخلت الفلوغمار، وهادو هما اول حاجه غنجرب الفلوغمار بغض النظر على داك اللصيق اللي كيلصقوا. المهم انا بغيت نختار لا ريفيرونس اللي بغيت، هي بدات كتفهم عليا، لا خدي هادي، علاش تاخدي هادي، خدي هادي. قلت لها اختي خليني عافاك نختار لا ريفيرونس اللي انا باغا، واخا طلعت لي الدم. اختاريت لا ريفيرونس اللي بغيت. انا لا ريفيرونس اللي اختاريت هي 02 لايت ساند، هي اللي حسيت بها جايه ليا من دوك لي بودغ كاملين. داكور دازت سيمانه، عاودنا رجعنا انا وصاحبتي كانت باغا تدور ودخلت للفلوغمار. دخلت معاها، واخا انا صراحه ملي شريت هاد لاكوموند مبقيتش باغا ندخل للفلوغمار. او ماي جاد. anyway دخلنا انا وياها ويتبان ليا لا بودغ انفيزيبل. وانا نقول هاد البنت ياك لا بودغ ما عندكمش انفيزيبل؟ تقول لي لا راه كانت عندنا غير ولات اوت اوف ستوك. قلت لها راه يلاه جيت وكنت كنقلب عليها وقلت لي راه ما كايناش. قالت لي لا راه كنسالات، ولكن ما كانش نفس البنت اللي كانت باعت لي هذه. صاحبتي كانت باغا تشري شي حاجه، كانت كتقلب، قلت لها شنو بغيتي تشري؟ قالت لي كنقلب على، قلت لها تخرجي دابا غنخرجوا ما نشريو حتى شي حاجه من هاد لامارك. صافي قالت لي وعاودت لها على البلان اللي قالت لي ويلي. قلت لها والله العظيم شنو وقع لي قالت لي وانا حمقى داخله لداك الفلوغمار حتى هي لقيتها كثر مني. anyway المهم هذه استوار. رجعنا النيت، خديت واحد لو كيت، قلت لي نجرب لكم هذا الفونديشن هذا سوبر ستاي اكتيف وير. هذا هو الفون دو طون، عندي في لا ريفيرونس 26 في مرجان، ولكن مرجان ديال الرباط ماشي ديال القنيطره. خديت 3 ديال لي برودوي من لوريال. اول حاجه هو هذا الفيكساتور هذا انفايلبل ماجيك سيتين سبراي، وخديت هاد لا بودغ هذه الانفايلبل ماجيك لوز باودر. المهم سمعت عليها بزاف، صراحه الناس كتمدح فيها، مدحتها كذلك هند الصبار، لهذا قلت انجرب. واخر حاجه ولكن انا هي اخر وحده كنجرب هاد الماسكارا ديال لاش بارادايس. ما عرفتش مالي على هاد الماسكارا دي، ما كندوز نحدها وكنهزها وشويه كنقول لا يا نحطها ما عرفتش علاش، وكنمشي كنجري الميبلين ما عرفتش علاش، ما تسولونيش شنو البروبليم الله اعلم. المهم كتجي دايره بحال هكا، الفرشاه ديالها من الداخل دايره بحال هكا. يعني هادشي كامل اللي هنايا راه فريمون جديد، كنحل لكم غير باش تشوفوا. يعني دابا حنا كنديروا الانبوكسينغ. الايف روشي اول مره غادي نشري شي حاجه من ايف روشي، اول مره، بعيدا على المكياج، بعيدا تماما على المكياج. كانت صاحبتي خدات واحد الكوفري وانا قلت انجرب معاها هاد لي بارفان هادو. خديت هاد ايفيدونس، هاد الريحه هادي، وهاد سو اليكزير. بلا ما تسناوني انني نبقى نشرح لكم لي بارفان لان ما كنعرفش نشرحهم. ملي كنت خديت لي بارفان عطاوني واحد المينياتور ديال واحد لاغام اللي غادي نوريكم، نسيت ما جبتهاش لكم. هذيك المينياتور جربتها واعره بزاف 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 بزاف، بقات لي في حوايجي بواحد الطريقه وقلت ويلي حتى لهاد الدرجه لي بارفان ديال ايف روشي زوينين. وانا نقول يو نو وات غادي نمشي نوض نشري وحدين اخرين. هي فين رجعت وشريت جوج من داك لاغام، كاينه هادي الاولانيه وكاينه هادي كوير دو نوي، وكيجيو من الداخل بحال هكا. شوفوا الباكاجينغ فريمون ماشي شي حاجه، انا كلشي على الباكاجينغ، ولكن راه الكاليتي ديال هاد لي بارفون زوينه بزاف بزاف بزاف، سورتو هاد الكوير دو نوي. وملي شريت هاد الجوج عطاوني معاهم هاد الماسكارا هادي كادو، جايه دايره بحال هكا. واخر حاجه في هاد لو اول هي مينيسو. اول حاجه خديت هاد لو باك هذا، كيكونوا فيه 3 ديال السبانجز، يكونوا فيه هاد الجوج بحال هكا، ولكن كل وحده والشيب ديالها كيفاش دايره. هادي دايره بحال ديال الريل تكنيك نيشان، هادي جايه من هنايا مسطحه وهنا مسطحه وهنا دايره. هادي انا خدمت بها تحت عينيا فريمون فنه، هي اللي فيكسيت بها لا بودر من التحت، دمجت بها لونتي سيرن فريمون واعره. من موراها عندي هادو، تاكدوا من هادوك اللي فيهم مكتوبه فيهم 4 ديال البياس، ماشي اللي فيهم 16 باش ما تمشيوش تصيدوا. هادو كيجيو دايرين بحال هكا، ملي كيفزقوا فريمون كيوليو كبارين. هادو حتى هما فريمون زوينين بزاف بزاف. هاد لو كيت هذا واقيلا كيدير ب 25 درهم، و الوغ كو هادو كيديروا ب 45 درهم. وكذلك كتسولوني على هذه، راه هي من مينيسو، هذه بيبيت هي كنحماق عليها كل كار. هادشي اللي كان بالنسبه لهذا الفيديو هذا اول جو سي انه
طويل بزاف، ولكن ما عرفتش انا راه كنحماق على نتفرج في الفيديو، راه ما يمكنش كيحمسوني، كنتمتع وتنتمنى بزاف بزاف انكم نتوما تكونوا تمتعتوا بحالي. دابا غادي نتلاقاو لتحت في لي كومونتير، ولا كنتو مازال ما درتوش سبسكرايب شنو كتسناو؟ سبسكرايب، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي. نتوما الاولين، نقول لكم خليت لكم راحه البال.